في محل كده جربته من فترة بيعمل شوية افتكاسات، أنا الصراحة نفسي هفاني عليها قوي. مش عارف، شوية فطير مشلتت محشي نوتيلا وبينات باتر وشوية حاجات كده. أنا زي ما بقول لكم أنا نفسي هفاني عليها. اتبسطت قوي بقى لما كلمني وقال لي إن هو منزل ايتمز جديدة عنده في المنيو، فهنروح نجربها بقى مع بعض في سكوا جوي. يلا بينا. فاكرين انتوا المحل بتاع القهوه الرجالي والقهوه الحريمي والافتكاسات دي؟ هو ده بقى المحل ده، موجود في امتداد شارع الطيران الناحيه التانية من المحمدي. وكلمه سكوا جوي دي بقى انا قلت لكم عنها المره اللي فاتت، سكوا يعني اربعه، وهو اربع حاجات مميز بيهم: فشار وفطير وكراسون وقهوه. وعامه المكان من جوه فيه شويه لوكيشنز تصوير كده برضه لذيذه. بس احنا جايين ليه؟ احنا جايين عشان الحاجه اللي انا نفسي فيها، وهي الفطير المشلتت المحشي شويه حاجات حلوين دول. وبسم الله ما شاء الله حجم سلايز الفطيره زادت الصراحه عن المره اللي فاتت. وهو عنده نوعين منها، حادق وحلو. فجربت مثلا في الحادق نوعين. اول نوع منهم بالتونه، ودي بتكون عباره عن تونه وفلفل الوان ومايونيز، وكل ده محشي جوه الفطيره. هي كانت لطيفه بس الصراحه مش الواو اللي انا كنت مستنيه. بس تاني واحده جربتها بقى هي اللي كانت واو، وهي ميكس جبن شيتوس، سعرها 45 جنيه. الاولانيه كانت ب 40 جنيه. ودي بتكون عباره عن قطعه فطير مشلتت جواها ميكس جبن وعليه من فوق شيتوس. فانت عارف ميكس الجبن كده مع القرمشه بتاعت الشيتوس، الصراحه كانت طعمها حلو قوي. هي بس لو كانت الجبنه تسيح سيكه كمان كانت تبقى احلى بكتير. وقبل بقى ما نخش على الفطير الحلو، كلت فطير مشلتت ساده كده مع شويه عسل ابيض واسود ومش، وده على قديمه بقى خالص، يعني عسل ابيض كده مع الفطير ما اقولكش. بس المش الصراحه كان توب، كان عالمي. يعني دلوقتي وانا بسجل الفيديو الصراحه ريقي جري كده على فطير مشلتت بالمش ما اقولكش. وبعد كده دخلت في الفطير الحلو بقى، وجربت من هناك واحده اسمها كاربل، ودي بتكون عباره عن فطير مشلتت محشي تفاح وكراميل، وعليه من فوق قرفه وسكر. هي كان طعمها حلو، بس الفكره كلها ان الكراميل جوه كان محتاج يزيد شويه. والصراحه لما قلت للشيف هناك هي زودت كراميل، وبعدها كان طعمها حلو جدا. فانت لو حسيت ان الطعم خفيف قولوا لهم ان هم يزودوا كراميل، بس خلي بالكم ما تتغشموش عشان ما تجزعش. وتاني فطيره حلوه جربتها بقى هي البيكالانس. دي عباره عن ايه بقى؟ هي عباره عن السكالانس بس بدل الحلاوه بينات باتر. وعامه لو انت بتجزع من السكالانس فما تقلقش، هي مش بنفس الغشامه بتاعته، هي اهدى شويه عشان البينات باتر اخف من الحلاوه. بس كان هيبقى احلى واحلى بالنسبه لي لو البينات باتر زادت شويه، فبقى هو الطعم المتركز في الفطيره. لو انت بقى عايز تجيب فطيره كامله مشلتته، ال8 سلايز ب 280 جنيه لو هي محشيه. ولو انت عايزها ساده مع عسل ابيض وعسل اسود وجبنه قديمه هتبقى ب 165 جنيه. وللامانه برضه هو كان في كومنت عام على الفطير ان هو لما تسخن طري من تحت شويه، بس انا لما اتكلمت معاهم في المكان قالوا لي انها هتتعدل عادي. زائد برضه الصراحه ان انا لما جربت اول مره النقطه دي ما كانتش موجوده. المهم خلصنا الفطير بقى، ولقيت الدكتور بيقول لي احنا عملنا 2 كرواسون باطعمه جديده فهنزلهم لك تجربهم. قلت له ماشي. وعامه يا جماعه الكرواسون اصلا من المره اللي فاتت والعجينه بتاعته كانت عجباني قوي، ولسه برضه لغايه دلوقتي هي العجينه بتاعته حلوه. اول واحد جربته كان حادق، وهو الكولد كاتس، وده بيكون عباره عن تركي مدخن وروز بيف مدخن وشيدر مدخن، حاجات كده كلها مدخنه في بعض، وعليهم كده خاصه مايونيز ومستردة. بس بقول لك ايه، ده اكتر حاجه عجبتني في اليوم كله. الكرواسون اللي بالكولد كاتس ده كان رائع رائع رائع. هو سعره 38 جنيه بالنسبه للمحلات اللي بتقدم نفس الحاجه دي، هو سعر كويس. وتاني واحد بقى واللي الدكتور كان بيقول لي فيه اشعار، الكرواسون الايس، وده بقى انت بتعمله على مزاجك. الايس كريم الطعم اللي انت عايزه، الصوصات من فوق الصوصات اللي انت عايزها، عايز تحط شوكولاته بينات باتر لوتس اللي انت عايزه هتحطه. عامه ده اغلى حاجه هناك، هو سعره 65 جنيه. فاكر انت في محامي خلع كان بيقولوا ايه؟ وهي دي بقى بسلامتها اللي هتخليك تغمس الايس كريم بالعيش. خلصت الكرواسون بقى وجربت حاجه من هناك اسمها باور بومب، ودي بتكون قنبله سكريات كده. عد معايا يا سيدي: بطاطا، عسل، بينات باتر، موز، شوكولاته، وايت شوكليت، مارشميلو، ام ان امز، وصوص توت. وقنبله السكريات دي ب 50 جنيه. بس الصراحه انا لما خدت معلقه كده منها، او انا بصراحه ما خدتش معلقه، انا خدت كذا معلقه، بس هي بتبقى عارف ايه، ميكس اطعمه كتير كده في بقك، انت ما بتبقاش عارف تروح منين وتيجي منين. وبعد كده الدكتور مسك فيها عشان اشرب حاجه، قلت له هتشربني ايه؟ قال لي ايس موكا. قلت له انا اصلا ما بشربش قهوه. قال لي مالكش دعوه، انت هتشرب ايس موكا. بصوا هي كانت لذيذه، انا عامه ما بفهمش فيهم يعني، بس هي كانت طعمها حلو، كانت بس عايزه شويه سكر، بس دي عادي يعني، انت ممكن تقول لهم هم يظبطوها لك. واداني برده معاه ميلك شيك ليمون نعناع. انا الصراحه دي كانت اول مره اجربه، وسواء طعم الليمون او النعناع الاتنين كان طعمهم باين، وايس كريم الفانيليا كده من نص كاسر الطعم، فصراحه كان طعمه حلو. وجاي اقفل الفيديو بقى قال لي لا استنى، انت رايح فين؟ الجو ساقع بره، اقعد اشرب حاجات سخنه. انا الصراحه خفت ابرد فقعدت اشرب. شربت ايه بقى؟ اول حاجه هوت شوكليت تيراميسو. انا الصراحه دي اول مره اسمع عنها. هو كان طعمه قشطه، فيه فليفرز
مالتيزرز كتير وحاجات كده كتير، بس انا صراحه ما بفهمش قوي في الهوت شوكليت والحاجات دي، بس بالنسبه لي كان طعمه حلو. واخر حاجه نزلها لي بقى هي كانت اسما على مسمى مالتيزر لوتس تويست. اللي انا فاهمه يعني ان دي بتبقى شوت اسبريسو متقلبه مع بسكوت سبريد وعليهم قطع مالتيزرز. القطع المالتيزرز دي بقى بتعمل ايه؟ لما انت بتيجي تاكل كده بتلاقي حته ضربت في بقك فبتحسسك بتويست غريب كده. هنا بقى جه اسم التويست، عشان كده بقول لكم اسما على مسمى. وبما اني جربت حاجات كتير قوي فتعالوا الخص لكم ايه اكتر حاجات عجبتني من هناك. بصوا مبدئيا كده الفطير المشلتت بانواعه الراجل ده من المره اللي فاتت وهو بيعمله حلو قوي الصراحه، بالاخص الميكس جبن اللي بالشيتوس دي كانت حلوه قوي. ولو انت الصبح بدري كده هات فطير مشلتت مع عسل ومش وانت مش عايز حاجه تانية. بس بالنسبه للكرواسون بقى، الكرواسون الكول كاتس ده كان فوق الرائع فوق الرائع. التاني برضه الايس ده كان حلو، بس الكول كاتس ده بالنسبه لي كان توب التوب. وباقي الحاجات برضه حلوه، بس دي الحاجات اللي اباظه لو راح هناك تاني هيطلبهم. وبس كده، كان معاكم اباظه من قناه لايف وزباظه. سلام.